تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي نخصو لي زيكزارسيس نتاع لي زيكواسيون دو سكوند دوغري. اول حاجه غادي نبدا ندير واحد امتي رابيل. شنو تنقصدو بان ايكواسيون دو سكوند دوغري؟ هي معادله تتكتب على شكل ax au carré plus bx plus c égale à 0. اي معادله تتكتب على هذا الشكل فهي معادله من الدرجه الثانيه، وتنقولوا ان درجه المعادله ديبون بلا بويسونس ديال اكس. هنا عندنا اكس على بويسونس 2، يعني كنهضر على معادله من الدرجه الثانيه، و كونديسيون خصها تكون ديفيرون دو زيرو. سينو الا كانت ا كتكون تساوي زيرو كتبقى عندي بي اكس بلس سي ايكال ا زيرو. وفي هاد الحاله هنا سي ا ايكال زيرو تنحصل على بي اكس بلس سي ايكال زيرو. في هاد الحاله كنهضر على معادله من الدرجه الاولى بويسكو اكس لا بويسونس ديالها هي ان. هنا في هذا الفيديو غادي نهضروا على معادله من الدرجه الثانيه. ثاني حاجه شنا هي كيفيه حل معادله او كومون ريزودر اون ايكواسيون دو سكوند دوغري. اول حاجه كنديروا باش نديروا لا ريزوليسيون تاع اون ايكواسيون دو سكوند دوغري كنحددوا دلتا. شنو هي دلتا؟ هو لو ديسكريمينون. هاد لو ديسكريمينون اللي هو بي او كاري موان 4 ا سي. اون فوا كنحدد دلتا خصني ندرس لو سيني ديال دلتا. الا كان عندي دلتا بوزيتيف في هذه الحاله راه عندي دو سوليوشن. الا كان دلتا ايغال زيرو هنا عندي اون سوليوشن، ولا كانت عندي دلتا est inférieur à زيرو فانني ما عنديش سوليوشن دون لونسومبل R. قلنا انطلاقا من دلتا اللي هي بي او كاري موان 4 ا سي كنحددو لي سوليوشن. الا كانت عندي دلتا بوزيتيف فانني في هذه الحاله مجموعه الحلول ديالي هي موان بي موان راسين دو دلتا سور 2 ا موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2 ا. في هذه الحاله الا كانت دلتا ستريكتومون سوبيريور ا زيرو ماشي ديكار، خصها تكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. الا كانت عندي دابا دلتا ايكال زيرو يكفي انني نجي نعوض في هاد لي سوليوشن. الا جيت نعوض دلتا ايكال زيرو علاش كنحصل ناقص بي سور 2 زا، وحتى هنا غنحصل على ناقص بي دو سور 2 زا مادام دلتا ايكال زيرو، وبالتالي مجموعة الحلول هي اس موان بي سور 2 زا. في حالة كانت عندي دلتا نيجاتيف فانني مادام تنخدم في ار في لونسومبل ار ديما في الراسين لو نومبر اللي تيكون داخل الراسين خصو يكون بوزيتيف، يعني في ار ما عنديش سوليوشن في حالة ديال دلتا اي انفيريور ا زيرو. دابا غادي ندوز الاكزرسيس نيميرو 1 اللي كيطلبوا مني فيه الحل ديال ليكواسيون ولا ريزوليسيون تاع ليكواسيون سويفونت 2x au carré plus x plus 1 égale à 0. دائما تنجي نجرب الورقه ديالي كنحط دلتا جي ليكسبرسيون ديالها هي بي او كاري موان 4 ا سي، حيت اول ايطاب تنبدا فيها باش نحل ايكواسيون هي انني كنحدد دلتا. وانطلاقا قلنا من لو سين ديال دلتا كنستنتجو لي ريزولطا ديالنا. هنايا
عندي دلتا هي بي او كاري موان 4 أ سي، يعني الدلتا بالنسبة للمعادلة كتكتب على شكل أ إكس أو كاري بلس بي إكس بلس سي إيكال أ زيرو. في هاد الحالة عند هادي عندي أ هي دو، وعندي بي هي أ، وعندي سي هي أ، يعني بي أو كاري هي أ موان 4 فوا أ سي اللي هي دو فوا أ، وبالتالي دلتا هي أ موان 8 اللي هي موان 7. في هاد الحالة هادي عندي دلتا اي inférieur strictement à زيرو، ومن هنا شنو كنستنتجو؟ ان هاد ليكواسيون ما عندهاش دي سوليوشن دون لونسومبل ار، يعني مجموعة الحلول اس هي مجموعة فارغة. غادي ندوزو ليكزارسيس نيميرو 2 اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن تاع ليكواسيون دو x au carré moins 2 racine de 2 x plus 1 égale à 0. قلنا دائما اول حاجه كنحددو هي دلتا. دلتا هي b au carré moins 4 ac. هنايا b au carré هي moins 2 racine de 2 au carré، حيت هذه هي كامله هي b. b au carré moins 4 fois ac اللي هي 2 fois 1. دلتا هنا هي ab au carré هي a au carré b au carré، يعني كل وحده كنديرها au carré، يعني هنا moins 2 au carré و racine de 2 au carré moins 4 ac اللي هي moins 4 fois 2 ac هي 8. وبالتالي عندي هنايا دلتا هنايا moins 2 fois moins 2 هي 4 fois 2 هنايا moins 2 fois moins 2 هي 4، وهنا racine de 2 fois racine de 2 هي 2، وبالتالي 4 fois 2 هي 8. 8 moins 8 هي دلتا إيكال أ زيرو. وقلنا أننا إلا كانت عندنا دلتا إيكال أ زيرو فإس أي مجموعة الحلول دون لونسومبل إغ هي موان بي سور دو زا، وبالتالي هنايا عندنا إس هي موان بي اللي هي 2 راسين دو 2، مادامت عندي هنا موان موان في موان 2 سيني قلنا دو سيني اوبوزي كيعطيني سيني بوزيتيف، حيت هنا عندي موان وضربناها في موان تاع موان بي سور دو زا 2 فوا 2، يعني هذه غنختزل ب2 وبالتالي غتبقى ليا راسين دو 2 سور 2، وبالتالي هذه هي مجموعة الحلول نتاع هاد ليكواسيون دون لونسومبل R. L'équation numéro 3.
اللي كيطلبوا منا فيها لا ريزوليسيون. ليكزارسيس نيميرو 3 اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليسيون نتاع ليكواسيون سويفونت. اول حاجه تنديرو هي اننا كنحددو دلتا، واش نقولوا ان دلتا هي بي او كاري موان 4 ا سي. في هاد الحاله هادي عندنا ا هي موان 2، بي هي موان 7 و سي عندنا هي 4. يعني دلتا اللي هي بي او كاري موان 4 ا سي، بي او كاري هي موان 7 كل على بويسونس 2 موان 4 فوا ا اللي هي موان 2 فوا سي اللي هي 4. من هنا دلتا هي 49 موان، هنا عندي 4 فوا 4 فوا موان 2، هنا 4 فوا موان 2 هي موان 8 فوا 4. هنا عندي دو سيني اوبوزي سيتادير عندي مادام عندي هنايا دو سيني اوبوزي يعني غنحصل على ان سيني نيجاتيف. هنايا غتخرج هاد الموان هي موان في موان هي بلس 32، وبالتالي دلتا هي 81 يعني 81. وبالتالي مجموعة الحلول شنو هنا عندنا دلتا strictement supérieur à 0. ملي كتكون عندي دلتا strictement supérieur à 0 فإن مجموعة الحلول ديالي في R كتكون عندي دو سوليوشن. الأولى هي موان بي موان راسين دو دلتا سور 2 a، والثانية هي موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2 a. غنطبقو هنا باش نلقاو الحلول. هنايا عندي موان بي موان راسين دو دلتا سور 2 a هي عندي موان بي هي 7 موان راسين دو دلتا، عندي راسين دو دلتا هي راسين دو 81 اللي هي 9 سور 2 a 2 a اللي هي موان 4. وبالتالي هنا عندي 7 موان 9 هي موان 2 موان 2 سور هنايا الموان تمشي ليا مع الموان يعني تبقى ليا ان دومي. هذا هو الحل الاول. بالنسبه للحل الثاني اللي هو موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2 a اللي هي موان بي قلنا هي 7 بلس هنايا 9 سور 2 a اللي هي 2 a هي موان 4. هنا عندي 7 بلس 9 هي هنايا عندي 16 سور موان 4 هي موان 4. وبالتالي مجموعة الحلول ديال هاد المعادلة هذه هي اس ان دومي و موان 4. دابا غادي ندوزو لإكزرسيس 4 اللي كيطلبوا منا فيه لا ريزوليوشن نتاع ليكواسيون سويفونت هي اكس او كاري بلس اكس موان 1 ايكال ا 0. قلنا اول حاجه هي اننا كنحددو دلتا و ابارتير من لو سين ديال دلتا كنحددو مجموعه الحلول. الا كانت دلتا بوزيتيف تيكون عندي دو سوليوشن، الا كانت دلتا نيجاتيف الا كانت دلتا ايكال 0 عندي ان سوليوشن، ولا كانت عندي دلتا
نيجاتيف، في هاد الحالة تتكون عندي ما عنديش حلول في المجموعة R. يعني أول حاجة خصني نحدد هنا دلتا هي بي أو كاري موان 4 AC. هنا عندي هي دلتا هي بي أو كاري اللي هي 1 موان 4 فوا 1 فوا موان 1، وبالتالي دلتا هي 1 موان، هنا عندي 4 فوا 1 هي 4 موان 1 دو سيني اوبوزي يعني تعطيني موان 4. هنا موان في الموان هي دلتا ايكال ا 5، موان في موان هي بلوس، هي 1 بلوس 4 اللي هي 5. يعني هنا عندي دلتا بوزيتيف، وبالتالي عندي هنا دو سوليوشن. هاد لي سوليوشن هنا الا كانت عندي دلتا بوزيتيف فهما اس هي موان بي plus moins racine de delta sur 2a ou moins b plus racine de delta sur 2a. يعني نحدد الحل الأول اللي هو moins b moins racine de delta sur 2a اللي هو moins b اللي هي moins 1 moins racine de 5 sur 2a 2a اللي هي 2، وبالتالي هذا هو الحل الأول. يعني اس الحل الأول هو هذا، والحل الثاني يكفي أنني نعوض هنا موان بالبلوس، يعني هي موان 1 بلوس راسين دو 5 سور 2. يعني تقريبا هم بالنسبة لهاد الحلول الفرق بيناتهم هي هنا الموان وهنا البلوس، يعني أنني غير نفلقى هذا يكفي أنني نعوض هاد الموان بالبلوس ونحصل على الحل الثاني سور 2 باردون. غادي ندوزو لإكزرسيس نيميرو 5 اللي كيطلبو منا فيه الحل تاع المعادلة التالية إكس أو كاري موان 5 إكس بلس 6 إيكال أ 0. باش نحلو هاد المعادلة أول حاجة كنديرو دائما هي أنني كنحدد دلتا. انطلاقا من لو سين ديال دلتا كنستنتج لي سوليوشن تاع ليكواسيون ديالنا. في هاد الحالة عندي دلتا هنا هي موان 5 راسين أو كاري، هادي هي بي بلس 4 فوا 1 فوا 6، وبالتالي دلتا هي 25 موان 24، 4 فوا 6 25 موان 24 هي 1، وبالتالي دلتا est supérieur à 0. وبالتالي لي سوليوشن ديالها قلنا إلا كانت عندي دلتا est supérieur à 0 هنا عندي دو سوليوشن. مجموعة الحلول هي دو سوليوشن موان بي moins racine de delta sur 2a moins b plus racine de delta sur 2a. يكفي أنني نعوض، يعني مجموعة الحلول هي moins b هنايا اللي هي 5 moins racine de delta هي 1 sur 2a اللي هي 2، و l'autre solution هي أن قلنا لي كنعوضو هاد الموان بالبلوس sur 2، وبالتالي هنايا عندي راسين دو 1 راهي 1. هنا يعني 5 موان 1 اللي هي 2 اللي هي 4، و 4 sur 2 اللي هي 2. وهنا عندي 5 بلس 1 اللي هي 6 sur 2 اللي هي 6 sur 2 هي 3، وبالتالي هذه هي مجموعة الحلول تاع هذه المعادلة دون لونسومبل R.
ندوز ليكزرسيس نيميرو 6 اللي كيطلبوا منا فيه أيضا الحل ديال المعادلة إكس au carré moins 3x moins 4 égale à 0. يعني قلنا دائما أول حاجة كنديرو هي أنني كنحدد دلتا اللي هي بي أو كاري موان 4 أسي. هنايا دلتا اللي هي موان 3 أو كاري موان 4 فوا أسي اللي هي 1 فوا موان 4، وبالتالي هنا عندي دلتا هي 9 موان 4 فوا 4 هي هنا 4 فوا موان 4 هي موان 16، وبالتالي هي 9 بلس موان بلس 16 اللي هي 25. يعني هنا عندي دلتا بوزيتيف، يعني مجموعة الحلول دون ار هي موان بي موان راسين دو دلتا سور 2 و موان بي بلس راسين دو دلتا سور 2. وبالتالي هنايا عندي اس هي في أنني دابا نجي نعوض. هنايا 3 موان راسين دو 25 سور 2، وهنايا نفس الشيء كنعوض هاد الموان بلس سور 2، وبالتالي هنايا غتولي عندي هنايا الراسين دو 25 راه هي 5 موان 5 وهنا بلس 5. يكفي انني ندير الكالكول ديالي. هنا 3 موان 5 هي موان 2 سور 2 هي موان 1، وهنايا عندي 3 بلس 5 سور 2 هي 8 سور 2 اللي هي 4.